السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ عندي بخير، كلشي مزيان. مرحبا بكم معنا فيديو جديد فلاشين. هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون مختصر شويه الفيديوهات اللي كنديروا فلاشين. ان شاء الله هاد النهار نديرو ريفيو على واحد جوج ديال اللعيبات وصلونا. الحاجه الاولى اللي هي السامسونج جالاكسي تاب 7، هي اللي غنبداو بها ان شاء الله. نديرو الريفيو عليها، نشوفوا زعما شنو فيها، المزايا ديالها الى اخره. وان شاء الله من بعد هذا الفيديو الفيديو الجاي ان شاء الله نديرو الريفيو الثاني على دي جي اوسمو موبايل 3، نشوفوا حتى هي شنو فيها ان شاء الله. المهم بقاو معنا نخش الفيديو، يلا نفتحوا الكرتونه نشوفوا شنو فيها. قلنا غنفتحوا الكرتونه دابا نشوفوا شنو هنايا. بيبي هذاك الشيء ديال الله تحب فيها، تعطيني شي موز ديال الخضره، ماشي مشكل، يقضي الغرض الموز ديال الخضره، يقضي الغرض، يقضي لنا الغرض. سير الله واش كاين شي ميت كاين، نشوف كاين والو. شنو المفتاح هنايا؟ اوكي دابا نديرو بحال هكا. الله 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 الله، هذيك النوته باش كتهز معايا. درنا بحال هكا. هي التاليه عندنا الشارجور سيادنا، الراس ديال الشارجور مزيان سيدي. شدنا هنايا اللعيبه هادي، وعندنا لاكابل ديال الشارج تايب سي مزيان. وخلاص الكاتالوج هنايا. شنو كاين هنا؟ كاين لعيبه باش تجبد كارت سيم ولا باغي دير كارت اس دي. والكاتالوج خلاص، كاين الكاتالوج والجيد وداكشي ديالهم، حتى واحد ما كيقرا هادشي خاص راكم حنا عارفين، ما علينا. وكاينه سيادي القلم او الاسبين اللي وادا. غنشوف اخوتي القلم عجيب، الاسبين نشوفوا كيفاش بلانو وما علاقتها بالطابليت، وشنو لي زوبسيون العالم اللي ممكن نديرو بهم في الطابليت. بقاو معنا الخوت. دابا غادي نجبدو الطابليت. اوكي نشوف كيفاش دايره. شنو هادشي هنايا؟ ها هي عندك سيدي. اول حاجه بعدا الشده زويونه، نتوما خوتي الشده واعره. اللور ديالها مصنوع من الالومنيوم. فيها جوج كاميرات. شنو اخر؟ شنو فيها 4 ديال لي باف، واحد هنايا واحد هنا واحد هنا وواحد هنا. وفيها الاخر البور ديال تايب سي اللي كلشي ولا كيديروا دابا. تشوفوا شركه سامسونج شغل الابل راه ولا كلشي كيدير تايب سي. وكاينه الكاميرا ديال السيلفي كاينه هنايا. صراحه البوزيسيون ديالها زوين، يعني في الوسط ماشي جن، ماشي يعني البوزيسيون فنحط الكاميرا مزيانه. هذا من جهه اخرى هنايا نلقاو ديال لي بوطون ديال باش كنزيدو نقص في الفوليوم. يكون عندو دي زوبسيون واحد اخرين على حسب داكشي اللي درتي نتايا في البارامتر. او كاينه ديال البصمه اللي كاينه هنايا. صراحه الله بانت لي انها جايه مواطيه مع الاطار، يعني ما طلعاش باش تعرف شنو واش راك يديك راها في زعما السباك راه في البلاصه اكزاكت ولا لا، ما علينا. وكاينين هاد سميتو هاد اللعيبه هادو ديال الكلافي، الا باغي تليها مع الكلافي تردها مثلا بيسي ولا شي حاجه. هذا ما كان، هذا ما يتعلق بما هو مرئي، زعما الشوفه الاولى ديالها. دابا ندخلوا سيدنا داخل الطابليت، نكتشفوا شنو كاين بالضبط لداخل ديالها. غنبداو بلي كونفيغوراسيون ديالها شنو فيها. هاد الطابليت اس 7 جايه بالاخر بشاشه فيها 11 بوس، يعني المهم شاشه مزيانه. الشاشه فيها 120 هرتز، يعني في هاد 120 هرتز راه اخر ما كاين في السوق. يعني باش تحس بليفيكاسيتي ولا كاليتي ديال هاد لوبسيون ديال ليكرون خصك تجربها في لي جو، غادي يبان لك البلان. ندوزو لحاجه اخرى اللي هي الستوكاج. فيها كاينين فيها 3 فيرسيون، فيها 128 256 512، هذه فيها 128. وفيها الاخر لاكارت اس دي اللي كتوصل حتى الانتيرا، يعني في القضيه ديال الستوكاج ما غتلقاش مشكلتي، لا عمرها عندك ممكن تزيد لها ستوكاج على برا. حاجه واحده اخرى غادي ندوزو للبروسيسور اللي كنعرفوا ان هاد الطابليت هذه فيها اخر ما كاين في السوق، حتى هي فيها سناب دراجون 856 بلس، اللي عارفين هذا المعالج كيفاش داير، يعني في السرعه ديالو، في الخفه، في لي جو، في اي حاجه
المهم تيكون راه اخر ما كاين في السوق، يعني راه داك الشيء يكون ناضي ديالها. هذا مكان. غادي ندوزو دابا للكاميرات. عندنا كاميرا ديال السيلفي القداميه فيها 8 ميجا بكسل، والكاميرات اللورانيين هنايا هذه كاينه النورمال فيها 15 ميجا بكسل، وكاينه الالترا وايد اللي فيها 5 ميجا بكسل. دابا غادي نشوفوا الكاميرات بجوج ديال السيلفي وديال اللور. نبداو بالكاميرات ديال اللور. عندنا في قلنا فيها جوج ديال الكاميرات. كاينه الكاميرا نورمال فيها 15 ميجا بكسل. 15 ميجا بكسل كتصور بحال هكا. نشوفوا الكاليتي ديال الصوره ديالها كيفاش تجي. بالفلاش كتجي بحال هكا. وعندنا الوايد، عندنا الالترا وايد بليطو تجي بحال هكا. المهم راه يكونوا نفس لاكاليتي، غير كاينه من نورمال وكاينه الالترا وايد. دابا غنشوفوا الكاميرا ديال السيلفي. الكاميرا ديال السيلفي فيها 8 ميجا بكسل. نسيو ونشوفوا شحال باش المهم لاكاليتي ديالها. والكاميرا ديال السيلفي كتجي بحال هكا. المهم كما قلنا لكم راه زعما الاداء ديال الكاميرات في هاد الطابليت هادي راه ماشي شي حاجه اللي هي واعره بزاف، يعني داكشي مقبول وصافي. بالنسبه دابا من الكاميرات غادي ندوزو للاسبين، نشوفوا المزايا اللي كاين في الاسبين. اللي باغي تعرف لي زوبسيون ديال الاسبين كاين واحد القلم هنايا كتجي لهنا كيخرجوك لي زوبسيون ديال الاسبين. كاينه فيهم لي نوت. كنجي لي نوت هنايا كليكي كتعلى لا بار ديال لي نوت. مثلا ممكن لاش نكبر بعد هادي. قلنا في النوت ديال الاسبين كتولي تكتب عادي، يعني تكتب داكشي اللي بغيتي، سينياتور مثلا، وزعما ما كيلاقيش، يعني الخفا كيمشي بحال راه كتكتب على الورقه تكتب اللي بغيتي داكشي. الخاصيه اللي مزيانه في هذه القضيه ديال النوت ولا ديال الاسبين هو انه اي حاجه كتبتيها مثلا كتبنا هاد اب بي سي ممكن تحولها نيميريك، يعني تردها نيميريك بحال هذا. ها هي اب بي سي خرجت لنا هنايا. ممكن دير لا كونفيرتي وتردها بي دي اف ولا وورد وتخرج نيميريك، بمعنى انه كتسهل عليك شحال من حاجه. مثلا انت ما فيك لي طابي بيديك وغتجيب شي ارتيكل وبقى تكتب فيه في التالي غدير هاد الخاصيه هذه ويخرج لك داكشي كامل. يا اما تكوبيه وديه للوورد يا اما تكونفيرتيه على حساب الفورما اللي بغيتي نتايا. هاد الخاصيه هذه صراحه الله مزيانه، كتساعد بزاف ديال الناس اللي كيعانيو من مشكل ديال المهم بغا يطابي ولا شي حاجه. هذا من جهه اخرى غنلقاو دي زوبسيون واحد اخرين. في المثال كاين هاد القضيه ديال التراديكسيون، صراحه الله هذه واعره بزاف. القضيه ديال التراديكسيون كتسيليكسيوني اللونغ اللي بغيتي، مثلا نديرو هنايا حنا عرب نديرو فرونسي للعرب. هاد الخاصيه هذه فاش كتاكتيفيها اي حاجه مثلا انت لقيتي فيها مشكل باغي تراديوها كتحط غير الاسبين الراس ديال الاسبين على الكلمه وكيطلع لك التراديكسيون ديالها. مثلا حنا غنمشيو مثلا لاباغي فوتو، غدير على اباغي كيفاش شويه غيطلع لك التراديكسيون ديالها. فوتو كليكي غيطلع لك التراديكسيون ديالها، بمعنى انه مثلا انت كنتي كتقرا شي ارتيكل ولا شي رومان ولا شي حاجه ولا شي كتاب كتاكتيفي هاد لوبسيون هادي وكيولي عندك التراديكسيون لاكسي التراديكسيون ساهل، غير كتحط الراس ديال الاسبين على الكلمه اللي بغيتي وكيطلع لك التراديكسيون، يعني كتربح الوقت بزاف عوض تمشي لجوجل تقلب عليها ولا الى اخره. هذا الميساج انيمي باغي تانيمي شي ميساج، سواء كدير فوتو ديالك كتشد كتصورها وكتانيميها، سواء كتجيبها من الكاليري وكتانيميها، سواء انت كتكريها وكتانيمي راسها. هنا مثلا نديرو حنا نديرو لارير كتختار لي زارير اللي بغيتي مثلا دير اي حاجه كتبتيها فين هي ديكسيوني كومونسي ديسيني المهم، وكديسيني داكشي اللي بغيتي وكدير افيكتيي وهو كي انيمي لك هذيك المهم. القضيه ديال الاسبين انه مثلا انت ساليتي منه باغي تخدم بيديك ولا شي حاجه راه كتسميتو كاين اللور ديال الطابليت كاين البلاصه ديالو وراه فيه مغناطيس كديرو هنايا وتيلصق وميم طون راه كيتشارج كطلع واحد السين ديال الاسبين اللي كيتشارج. شوفوا لي زابليكاسيون انتيغري كتجي الدوسي ديال سامسونج غتلقى بزاف هنا ديال لي زابليكاسيون انتيغري بينهم سمارت ثينكس. هاد سمارت ثينكس هي بحال قلتي واحد ليسباس ديال سامسونج اللي مع التلفازات اللي مع الماشينه لافيت اللي من بعد سمارت ثينك. كاين الخاصيه اللي لاحظتها صراحه طلع مزيانه هي البيكسبي اللي هو داير بحال ما عرفتش نقارنوه، المهم داير بحال السيري ديال ابل.
انت كتكونفيغوريه وكدير داكشي اللي خاص بك صافي. كتبقى تعطيه دي كوموند هو كيديك نيشان البلاصه. المهم الاير زون هذه هي ديال لا كرياسيون ديال الايموجي، يعني كتكري الايموجي ديالك وكيولي انتيغري في الاخر في الكاميرا. يعني دوك الملامح ودوك اي حاجه كاينه تما، اي حاجه درتيها يعني بحال قلتي كيرفليتي داكشي اللي كدير في تما في ليكرون. واحد اللي يجي فمك المهم اي حاجه درتيها فهمتي كتريبوندي معاك. تصاور غيدخل هنايا، غيجي غتلقى هنايا كاين بزاف ديال لي زيموجي هنايا، داكشي ديال الله. المهم ممكن كاين بزاف ديال زوبسيون. كاين الميرور هنايا، نسيو شي جو نشوفوا البيرفورمانس ديال البروسيسور او ميم طون ليكرون. نشوفوا هذيك 120 هرتز واش كاينه ولا ما كايناش، ونشوفوا الجوده ديال الطابليت. ندخلوا للسيفو هنايا. بارك الله دورة ما كتلاقي ما والو، حتى البيكسيلاج ديال الصوره زويون. الشاشه نقيه واضحه، الخفه كاينه ما كيقطع ما والو، الالوان باينين. ها هو واحد القضيه اللي بانت لي انه ما وصلش 120 هرتز. نشوفوا لي زوبسيون ديالها. اكتشفوا واحد جوج ديال لي زابليكاسيون انتيغري في السيستيم ديال زعما انتيغري في الطابليت، يعني كيجيو معاها. كاينه ديال النوتس هادي، ودي الا كنتي مثلا هادي الا كنتي مثلا فشي كونفيرونس ما تحتاجش تدي معاك شي ورقه ولا شي حاجه ولا فهمتي، يعني كونفيرونس ريونيون شي حاجه د الخدمه فهمتي، كتاخذ لي نوطري من هنايا، كدير البريز دو نوطري من هنايا كتكتب داكشي اللي بغيتي الى اخره. من القضيه اللي زوينه في هذا الاس بين هذا انه ما تيلاقيش كيقطعش، يعني بحال كتكتب في ورقه داكشي غيال الى اخره، يعني ما تلقاش منه المشكل. احسن حاجه عجبتني في هاد الطابليت هذه اللي هي هاد الاوبسيون هذه اللي كتحولها من المود ديال الطابليت للمود ديال الاورديناتور ولا ديال البيسي. كتلقى هنايا كتسمى ديكس سامسونج ديكس. هي دي ديكس سامسونج اللي صراحه واحد الاوبسيون اللي واعره بزاف. يعني الطابليت ديالك كتحول للبيسي وما تحس بهاد زعما تحس بهاد الاوبسيون اللي بحال فاش كتركب لها الكلافي ديالها الى اخره كتولي نيت بحال بيسي. مثلا هذا ديال الهضره كيخرج كدير بزاف ديال تيقولوا لهم لي فونيتر، ديال بزاف لي فونيتر. غنخرجوا مثلا حنا جوجل كروم مثلا غنديرو هنايا كيخرج لك بحال الاخر. كدير مثلا واحد لونغلي واحد اخر هنايا باغي تخرجو غتخرجو. مثلا باغي تشوف دير مثلا لي بارامتر يخرجوك لي بارامتر بوحدهم هنايا، يعني بحال راك خدام في بيسي ماشي طابليت. مثلا هاد الجوجل كروم هذا باغي ايبانغليه كتيبانغليه هنايا، يعني كيولي السين ديالو واقف هنايا، واخا غتحيدو غيبقى هنايا بحال لابار ديال البيسي. حاجه واحده اخرى اللي زعما بانت لي المهم ما غاديش نقولوا انها ما زويناش، ولكن ممكن مع الوقت غتبان لك باللي راه فيها مشكل اللي عندها علاقه بالباتري. هاد الطابليت هذه الباتري ديالها فيها 8000 ملي امبير. الا جينا نشوفوا 8000 ملي امبير نربطوها زعما اليوم مع هاد زعما لي زوبسيون اللي فيها وليكرون ديالها الى اخره، نلاحظوا ان قديش ما غتديكش نهار كامل، ما غتديكش زعما واحد الوقت اللي هو طويل كنتي باغي تخدم بها، يعني غتلقى مشكل في لا شارج. هذا من جهه واحده اخرى الاخر الطابليت كتدعم 45 واط في الشارج. ولا جينا نشوفوا الشارجور ديالها جاي فقط ب 15 وقيله 15 واط. نشوف هنايا الشارجور ديالها فيه غير
فيها 15 الواط، بمعنى انه يعني انه السرعه ديال لا شارج في هذا الرصد غتكون شويه ضعيفه. بار كونطر الا جبتي شي شارجر مثلا فيه 30 واط ولا 40 واط غتشارجا دغيا. المهم الخوت هنا الفيديو غيكون سهله ديال الريفيو ديال سامسونج جالاكسي تاب 7. غير واحد القضيه نسيتها نسيت ما ذكرتهاش في الريفيو، اللي هو البوا ديال الطابلت اللي فيها 500 غرام. وواحد القضيه لانها كتدعم لاكارت سيم، يعني ممكن دير فيها بيوس ديال لي زوبيراتور وتخدمها بحال تليفون عادي. وهذا ما كنتمنى الخوت يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا فيه شي شويه. المهم نكون عرفت نوصل المعلومات اللي المعلومات ويكون وصل لكم بسلاسه. هذا من جهه اخرى الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بواحد الكومونتير خصو زوين. الا عجبكم ما عجبكمش غادي تقولوا ديروا لنا كومونتير تقولوا واش ما عجبكمش فيه، نحاولوا ان شاء الله الفيديو الجاي نحسنوا من داكشي اللي زعما اللي خايب. هذا ما كاين. المهم ما تنساوش واحد اللايك وواحد البوطون احمر اللي تحت فرقعوها ديال ابوني باش يوصلوا والجرس حتى هو باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله نديروه. حتى الله والخوت.